مرحبا مشاهدي قناه مطبخي، مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم تحليه اللي كتجي صراحه لذيذه بزاف وسهله، ما كتاخذ ليناش بزاف ديال الوقت والمقادير كيكونوا بساطين. نبداو على بركه الله. عندي هنايا الكريم شانتي، عندي هنا كاس ديال الحليب اللي بارد بزاف، جوج ديال الفلون كراميل، فاني، قهوه سريعه الذوبان، شويه ديال القهوه تقريبا 2 معالق كبار. هنا عندي الحليب مع قهوه سريعه الذوبان، وهنايا لي بسكوي، اي بسكوي كتفضلوا. ندوزو لطريقه التحضير. كناخذوا الحليب غادي نوضع عليه كريم شانتي والفاني وغادي نوضعو يتطرب حتى يضاعف لينا الحجم ديالو. عاد غادي نضيف الفلون كراميل، وغادي نضيف القهوه سريعه الذوبان. نتلاقاو من بعد ما يتطرب لينا الخليط. من بعد ما تطرب لينا كيف ما كتشوفوا ضاعف الحجم ديالو، غادي نضيف قهوه سريعه الذوبان، غادي نضيف الفلون كراميل، جوج ديال العلب، وغادي نوضعو عاوتاني يتطرب مره اخرى. كما كتشوفوا من بعد ما تطرب لينا الكريم، دابا غادي ناخذ اناء وغادي ناخذ قهوه سريعه الذوبان والبسكوي. اول حاجه غادي ناخذ البسكوي، غادي نوضعوه في هذا الخليط، وغادي نوضعوه بحال هكا. بحال هكا كما كتشوفوا. غادي ناخذ الكريمه نوضع الطبقه الاولى. بالنسبه للسنيده يعني سكر سنيده ما غاديش نضيفها، اصلا كريم شونتي كتكون حلوه، ودرت الفاني فلون حتى هو كيكون حلو. دابا غادي نوضع الطبقه الثانيه، غادي نوضع طبقه اخرى ديال الكريمه، التحليه ديالنا هي كملناها. دابا غادي نغطيها بالسلوفان وغادي نوضعها في الثلاجه حتى ترتاح لينا مزيان وتبرد. عاد ديك الساعه غادي نزينوها ونتلاقاو من بعد ما توجد لينا. هذه هي التحليه ديالنا، كتجي على هذا الشكل، كتجي صراحه زوينه بزاف. كنتمنى انكم تجربوها، وما تنساوش تابوناو في القناه وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. والى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله.